السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم كعكة عيد ميلاد راقية جدا وبمدى خيالي، يعجبكم ان شاء الله ويعجب كاع العائلة تاعكم. تاني نديرو معاها انسابلي للمناسبات، هو تاني راقي جدا وبمكونات سهلة وادوات سهلة جدا. تنجم تكون في كل بيت ولا تكلف، ما تكلفش بزاف. نبديو على بركة الله. كما تشوفوا هنا معايا نبديو بالصابلي بريستيج. نبديو بالطريقة والمقادير على بركة الله. فيها 3 صفار بيض، 125 غرام نتاع الزبدة تكون طرية بيان سور، نزيدوا لها 50 غرام تاع المايزينا، ونزيدوا لها 70 غرام تاع السكر، و50 غرام تاع بودرة تاع لي زاموند تاع اللوز، بودرة اللوز. عندنا الزيت تاع لو سيترون والفرينه على حسب ما تنطم لنا. وسي ما نساوش نديروا كيس الفانيليا ولا ديروا لاغوس بيان سور. نديو في طريقه التحضير مع بعض. نحطوا صفار البيض، نضيفوا له السكر، ومن بعد نزيدوا له الزبده ونخلطوا مليح مليح افيك ان فوي ولا بيديكم، ولا المهم ما يشقاش ديروا لو باتور بيان سور. نخلطوا غايه لغايه مليح مليح حتى تتجانسنا كاع المقادير. نضيفوا مبشور ليمون ولا لو زيت دو سيترون، ونضيفوا السكر الفانيليا ونخلطوا المقادير مع بعض. انا هنا استعملت الزبده على جات شويه محبه، ما درتش المارغرين. تاني نزيدوا بودره اللوز والمايزينا مليح مليح، نخلطوهم غايه لغايه حتى يدخلوا كاع المكونات في بعضياتهم. ومن بعد نزيدوا الفرينه بشويه بشويه حتى اللي يجينا خليط طري، ما يجيناش خليط ما تيبسوهاش بيان سور باش يجيكم الصابلي طري وهشيش. كما تلاحظوا معايا العجينه جات هشيشه طريه تلم لنا بسرعه. ومن بعد نديرو في لو بلان دو طرافاي الفرينه، نرشوا الفرينه ونرفدو لي زامبورط بياس اللي بغينا نقطعوا بهم. نحلو بالحلال اون ديكوب لامبورط بياس اللي بغينا. نجيبو لو بابي كويسون نحطو قدامنا باش تجينا الخدمه سهله، ونحطو فيها ديريكتومون لي صابلي تاعنا باش يجونا ساهلين نطيحوهم في الفرن. نكملو ونرجعوا مع بعض. بعد اللي نكملوا التقطاع تاعهم نطيحوهم في الفرن ل 180 درجه مده احنا اون فادير 15 20 مينوت. اي قد ما ينشفوا شويه، انا نبغيهم شويه طايبين، سمحوا لي على المنظر بالك شوهم، انا نبغيهم فريمون شويه طايبين. بون من بعد اللي خرجتهم نجيبوا لو طابي تاعنا اللي نخدموا فيه الباتا سكر، نجيبوا لا باتا سكر تاعنا. انا شريت وحده في الحقيقه جايه شويه يابسه، غبنتني شويه في الخدمه. نقطعو بغيت بلون، انا جي شوازي لي كولور ايفوار و بلون، فramboise بلوتو ايفوار اون فادير، مش عارفه لي دو كولور هادو. توت فاصون نقطعو بلا ميم امبورط بياس اللي قطعنا بها لو سابلي. دونك انا ندير وحدات بويض ويلا غبنتكم في الخدمه وكنتو مزروبين باغيين فيت فيت تكملوهم ايتو، تحيوها في الميكرووند بوندون 10 سكوند 10 سكوند با بلوس. من بعد جبدوهم تورقوهم، ديروا بيان سور لا مايزينا في لو بلان تاعكم اللي تخدموا به، وتقطعوا كما الشكل اللي بغيتو. انا بغيت هذا، درت هادو لي دو كولور، درت البلون وليفوار وعلى حسب لي زامبورط بياس اللي خدمت. كما تلاحظوا معايا هنا جبت ان مول دو سيليكون فيه دي بتيت سيزو صغيورين، مقصه صغيورين.
خاطر لا بيرسون اللي خدمت لها لو سابلي سي اون كوافوز اي سي ترو مينيون بور ديكوري لي بتيت سابلي كوم سا. جاو شابين بزاف، هذا المنظر تاعهم جميل جدا. ونخدموا كلكو زون نحطوهم ينشفوا شويه، نحطوهم دو كوتي. نعاود درت معاهم تاني دي بتيت فلور، جبت قطعه تاع وريده صغيره، وجبت هذوك لي بيرل باش نديكوريو بهم. نقطعوا دي بتيت فلور نديكوريهم اوسي، نحطوهم ينشفوا. بعد اللي قطعنا كامل لا باتا سكر، نجيبوا الطباعه تاعنا اللي نطبعوا بها الاسم، نكتبوا بها الاسم على لو سابلي. خاصنا نستعملوها افون ما نلصقوا لا باتا سكر سور لو سابلي باسكو يتكسر لنا لو سابلي. بون نكتبوا الاسم اللي بغينا. درت له انا لو دوغي افون، لو ليكيد دوغي قبل المحلول الذهبي. كتبت الاسم تاع لا بيرسون، ومن بعد لصقوا هذوك لي بتيت فلور دو كوتي، ولا هذوك لي بتيت تيزو سي نسقوهم غير بالماء، نديرو شويه ماء ونحطوهم دو كوتي كما اللي بغينا. نطبعوا كاع لا باتا سكر اللي عندنا، نكملوا ونرجع معكم. بعد ما نكملوا كتابه الاسماء على لا باتا سكر، نجيبوا لو سابلي تاعنا وندهنوه بالكراميل بور سالي ونكوليو به لا باتا سكر تاعنا. بيان سور ندهنوه الجهه اللي تكون من تحت باش ما يبانش لو ديفو تاع لو سابلي. ونديروا الباتا سكر نكوليو بها مليح مليح، ونحطوه في صحن التقديم ونواصلوا العمليه ونطلعوا من بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل تاعو النهائي. ان شاء الله يكون عجبكم. راه لا فيديو بالتفصيل الممل، ما كانش اللي يقول لي ما نعرفش نعاود نديرو ولا ما نعرفش، باسكو يلي فريمون فاسيل. وحتى البنه تاعو الي ترو بون، هذاك اللوز مع هذاك الليم يعطي مذاق رائع جدا. بون انا اليوم درت لكم غير لو سابلي في لا فيديو، وغدا ان شاء الله نديرو لا طارت تاعنا باش ما يجيكمش لا فيديو فريمون طويله ان شاء الله. ولا عندكم اي استفسار كتبوه لي في لي كومونتير. ودمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله.